بجيلنا بطل عيب انه الواحد تنزل دمعته من مرة لمرة، بس من ناحية تانية هذا مش اشي محترم كتير، عشان هيك انتقلت لشامبو سوفت كير بدون دموع. جديد من سوفت كير، شامبو بدون دموع، غني بالرطوبة، بدون مواد حافظة، ملائم للبشرة الحساسة، مضاد للحساسية، تم فحصه بواسطة أخصائي جلد. شو الأخبار صاحبي؟ سوفت كير خصيصا من أجلي.